تابعتوه، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله نقدم معكم حريشات صغيورين في الفرن. بالنسبه للمقادير، عندنا كاس الكوك، كاس الربع السنيده، اللي تيبغي الحلاوه يمكن له يعمر الكاس، انا دايره غير كاس الربع، كاس الزيت. هذا الكاس هذا خاوي، انا عبرت به 3 ديال الكيسان ديال السميده، عمرتهم ودرتهم هنايا في زليفه. عندي مبشور ديال الحامض، قبصه ديال الملح، فاني، 2 خمارات حمر، كاس ديال دانون د الفاني، و2 بيضات. في البول درت 2 بيضات، قبيصه ديال الملحه، قشور د الحامض محكوك، فاني، ونزيد السكر، كاس الربع ديال السكر. كيف ما قلت لكم، اللي تيبغي الحلاوه يمكن له يعمر الكاس. المقادير كلها بكاس العلبه. غادي نخلط هادو مزيان حتى ينسجم السكر مع البيض، وعاد غادي نزيدو الزيت. كاس ديال الزيت، كاس عامر ديال زيت نباتيه، غندخلوهم عاوتاني نسجموهم مع البيض والسكر، ينسجموا عاوتاني بيناتهم. نزيد الدانون، كاس الدانون، تجي غزاله هاد الحريشه. دابا نزيد كاس الكوك، غنديرو النواشف. كاس الكوك، دابا غندير السميده. كيف ما قلت لكم، انا عبرت 3 الكيسان ديال العنبات السميده ودرتهم في هاد الزليفه باش ما نبقاش عاد تنعبر كل ساعه. السميده ديروا نتوما تتخلطوا حيت ما خصهاش تجي قاصحه. ندير الخماره، 2 ساشيات ديال الخميره الحلوه، غنبقاو ندخلوها غير بالفوي، ما نحتاجوش كاع يدينا. حنا تنخلطوا، حنا تنشوفوا، ما نشدوش ديك 3 ديال كيسان السميده كلهم نخويهم في دقه واحده وتقصح لينا. لا، خصها تبقى خفيفه باش نخليوها ترتاح واحد 5 دقائق ولا 10، وعاد ديك الساعه تدي نبداو نكوروهم. الحاجه كل ما بقات خفيفه تجي هشيشه وزوينه. انا غنديرها نص. انا كملت 3 ديال الكيسان، وعلى حسب نوع السميده اللي تستعملوا. المهم يبقى عندكم ميزانكم، يعني ما تخويوش كلشي في دقه واحده وتمشي تقصح ليكم. ديروا شويه بشويه نتوما تتخلطوا. واخا قلت لكم هذه نخدم غير بالفوي، كاين ضروري ما ندير باش نشوف القوام ديال العجينه كي داير. انا بالنسبه ليا صافي، ما غادي نزيد لا سميده لا والو. غادي نخليها غير ترتاح 5 دقائق ولا 10.
هانتوما كي تشوفوا القوام ديالها كي تيكون. بالنسبه للفران نكونوا مسخنينه من قبل يسخن مزيان. بالنسبه للاطا او الطبسي ديال الفران فرشوهم بالورق ديال الفرن باش ما تلصقش احتياطا وصافي. هانتوما غير باطراف الاصابع ما تندكا ما والو. انا بديت نصوب تندير كويرات صغيورين تنفندهم في السميده. اللي عنده الكوك يستعمل الكوك تيجي زوين بالكوك مفندين فيه. انا ما بقاليش القياس الكافي اللي يقدني الحريشات كاملين. وبعد بيناتهم لاطا فرشت ليها الورق في الفرن. هانتوما شفتوا كي دايره العجينه. ما تبركوا عليهم ما حتى شي حاجه، هما راسهم تيتفقعوا وتيسيحوا حيت فيهم الخميره. ها هي الكميه اللي تتخرج، جوج طبيصلات. الطبيصل هذا عامر وهذا فيه واحد 6 حبيبات. كيف ما قلت لكم الفران يكون سخون من قبل، ما تبركوا عليهم ما حتى شي حاجه، غير كوروهم ودخلوهم الفران. بالنسبه للفران يكون سخون ديروهم من الفران من التحت حتى تيتفقعوا حتى نطلعوهم من الفران من الفوق تيتحمروا. ها هما من بعد ما خرجوا من الفران كي تشوفوهم. هذا هو الطبيس الاول خرج هو الاول، وهذا الثاني هو مازال سخون تيجيو محمرين كي تشوفوا. ها مع فيهم الخماره الحمراء تيتفقعوا كلهم تيجيو نفس الطياب كلهم بدون استثناء. هادو مازالين سخيفنين هما كيجاو. من الظهر ديالهم. شكرا لكم البنات على المشاهده. ما تنساوش لي لايك تابونا في القناه الى عجبتكم، وخليو لي لي كومونتير ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. شكرا لكم بالصحه والراحه.